Voilà, هادي l'experte تاع ياسر, soi-disant experte. Soi-disant. لا لا, صح experte. معليش نسقسيك؟ Oui, سقسي. واش هي هادي ياسر كاش؟ ما راني فاهم والو. منك بصح ما تعرفش ياسير كاش؟ كون جيت نعرف نجي نسقسيك. اسمعني, ياسير كاش هي porte-monnaie digital. ها, porte-monnaie digital, كيف هادي؟ Oui, هذا في هذا تقدر تخلص به كامل les services تاع ياسير, رحلاتك, ماكلتك وحتى قضيانك. وزيد تقدر تشارك رصيدك مع عائلتك وصحابك. ونزيد لك هذه, تقدر تشحن وتسترد رصيدك من عند اي agent قدامك. Agent؟ حبسي فهمي لي هادي تان. عندنا اكثر من 3000 وكيل في 17 ولايه, وين تقدر تشحن رصيدك بكل سهوله. زيني, بصح واش نقدر ندير بيها؟ خليني نكمل الخدمه والمره الجايه نقول لك.